بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو خبير عن عمارة عن ابي درعة سمع ابا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل ومن اظلم من من ذهب يخلق فعلته ذره وليخلقوا حبه او شعيره. بسم الله الرحمن الرحيم. منافق واصواتهم وتلاوتهم لا يجاوز صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمن الذي يقرا القران بل طعمها طيب وريحها طيب. والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة فطعمها طيب لا ريح لها ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحقولة طعمها مر ولا ريح لها بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قال حدثنا علي، قال حدثنا حشام، قال حدثنا مع بكر ولصديق. قال حدثنا احمد بن صالح، قال حدثنا عن بشر، قال حدثنا عن صالح بن شهاب. قال حدثنا ليحيى بن عمرة بن الزبير انه سمع وتترك الزبير، قالت عائشة رضي الله عنها وعنهم. سأل أناس النبي صلى الله عليه وسلم.

سمعت محمد المسيرين يحدث عن معبد المسيرين النبي سعيد بن مسلم رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج ناس من قبل المسجد ويقرؤون القرآن لا يجاب تراقيهم يخرجون من الدين كما يخرج السهل من الردية ثم لا يعود. فيه <applause> حتى يعود السهم الى قيل ما سيماهم قال سيماهم الضحي بالقط او قال التسديد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الجائر حدثني والدي خزينة العلام شيخ الحديث الشيخ أشاهد علي عن الشيخ عبد الكريم شنبودي القدرخري وقاء وحدثني شيخ الجامعة الشيخ محمد يحيى عن والده شيخ الحديث كتب العالمين الشيخ أحمد علي القدرخري كلاهما عن شيخ الإسلام شيخ العرب والعجم عن العالم السيد حسين أحمد المدني عن شريف الهند محمود حسن التوبة عن حجة الاسلام يا الشيخ قاسم النا عن الشاه عبد الغني المجددي عن الشاه محمد اسحاق <applause> الدهلوي عن سراج الهندي الشاه عبد العزيز المقدس الدهلوي عن الهند الهندي الشاه خليل الله غني الله المقدس الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد, محمد, محمد بن إبراهيم الكردي قال أخبرنا غالبي الشيخ إبراهيم الكردي قال قراه على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا الشيخ أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد بن الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافي أبي الفضل شهاب الدين احمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ ابراهيم بن احمد التنوخي عن الشيخ أبي عباس احمد بن ابي طالب الحجاز عن السلاد الحسين بن المبارك ابن عن الشيخ ابن, أبن الوقت عبد الاول بن عيسى بن شعيب بن السند عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مبخر بن محمد التوحي، عن نبي محمد عبد الله أحمد السرفي، عن نبي عبد الله محمد بن يوسف يوسف عن الإمام هما من حافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث. أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردبة الجعفي رحمه الله تعالى قال حدثنا احمد بن مشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع النبي جلعة النبي هريرة رضي الله تعالى عنه انه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أن يما حديث لوحده

ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تغيث قلوبنا بعد ان هديتنا وعن النار التي انت رحمنا منك الدنيا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم علمنا الكتاب وقفنا في الدين اللهم علمنا الكتاب فخنا في الدين الكتاب فخنا في الدين اللهم اغفِر لنا بالقبول اللهم اغفِر لنا بالقبول اللهم اغفِر لنا بالقبول يا الله من الذي خطر على ذمها فما يا الله من الذي غانر كفر من رحمة الجل الصاب يا الله من ياتي تدين لا فر من ربنا سعيد

یا اللہ شو رزمت عاشق پڑھیا دو یا اللہ یا رحمن خاص کریا امام بخاری محلا دی وہ حال <سؤال> پڑھ دیا اور میں یا کلی لو یا اللہ لیکن کو مغ نظر میں سی نہیں یا اللہ یا اللہ ملک واقعی اسد نہیں کروں کریا ہمارا شار ہو گیا یا اللہ عمر مدال سی یا اللہ داخل کو وندر مہمان یا اللہ دین خاتم پڑھی اللہ نور یا اللہ

আল্লাহু আ'রিজ জি মোমতা ইয়া আল্লাহ যতোহী শরীফাল মধ্যে যতো দুআ হল আর কারণতক প্রতি আপনি যতো দুআ হল আর ওই শরীফতে জান্নাত হাবিবের যতো গাহে গিয়া বিষয় আল্লাহু সাল্লাল্লাহু আলাইহি আ'নদর দুআ সুদীবৃন্দ এখন আপনাদের সম্মুখে ভগবান বক্তব্য শিক্ষার পেশ করবেন আমাদের আজকের মার্কিনের প্রধান অতিথি সুদূর দাওয়ার থেকে আগত দাওবন্ধ